هلا نعطر مقام النبي أيوب بنيحة 3 ساعات على الطريق. في ناس انزعجت. أنا عندي هواية، أنا كثير بحب إني أنشر السلام والحب. الله ناعم علينا وبرمنا على الكنايس والجوامع بلبنان وبسوريا والعراق، وهلا طالعين على روما وعلى كثير بلدان بالعالم. عم نعمل شيء كثير حلو. اليوم هذا الوقت في أزمة شوي، كثير حلو بهالوقت نطلع إنه نحن من طرابلس لبنانيين ننشر ريحة الحب بمقام النبي أيوب اللي هو بخص طائفة الموحدين دروز اللي هن مكون أساسي من المجتمع وأحبابنا وأخواتنا. كتير حلو الدين يكون حب ومعاملة بيناتنا كلياتنا. في ناس بتنزعج من هيدا المحتوى وبتحط تعليقات ما حلوة، وما في داعي أنا أجي أحط مين امبارحة باعت direct messages. في عندي team هو بيرد، في تعليقات كتير غلط، في تهديدات، ما منرد، ما منعبر. عنا صابون ريحته حلوة، نحن بننشر الحب، كيف بدنا نرد بهالطريقة؟ أنا بس عم أقول الله يحبب الناس ببعضها والله يحمي الناس، ونحن خان الصابون معروفين قد سمعتنا حلوة وين وصلنا بالعالم من وراء نيتنا الطيبة. الله يهدي البال ويحمي لبنان وسوريا ومنطقة الشام وكل العالم.